الميت نعم بها اعتراض، الهوسة على الميت نعم بها اعتراض، هذا رايي وكل من يحط رايه. ولن ضميري يصيح شاعرنا شجاك، موت عن موت اختلاف هواية، فرق بين المات بحضان السرير، وفرق بين المات وعلى الراية، فرق بين النظفوا له فراشه زين، وفرق بين النظفه وترباسه، فرق بين الماء الاساس ويموت، وفرق بين العنج محط ساسه، الضاعت انفاسه وهم عادي يزيد، مو مثل كل من تضيع انفاسه، الطق جلطة ويموت من الدهون يشبه المطقوق جلب راسه. فرق بين المات ومخلبص قفاء، الطق جلطة ويموت من الدهون يشبه المطقوق جلب راسه. فرق بين المات ومخلبص قفاء، وفرق بين الفلة والخلباصه، فرق بين الشرب قوة قلاص موت، وفرق بين الراح صك قلاصه، وفرق بين الباسة ومن يموت، وفرق بين الباسة القناصه. وانا الجندي المشمم، فدوى اروح لك، انا الجندي المشمم بالمهد بارود، واحنا صغار اخذنا على الفشك شمرة. انا الجندي المشمم بالمهد بارود، واحنا صغار اخذنا على الفشك شمرة. انا من انقل جدم توقع دول جواي، أنا الجندي العراقي وقائد الثورة، من أقول أن يا علي داعش يذب هدوم قبل سواها جدة وطلع العورة. أنا من ألبس مرقط يطق ظهر القاع، أنا من ألبس مرقط يطق ظهر القاع، أنا شلت العراق على الزند جمرة، أنا المن داهمت خرمشت وجه الغيم، أنا المن رفعت ايدي انشقت القمرة، ذيب ومن نام عيوني مفتوحات، أنا ابن الجنوبية وعصبة السمرة. نعم جندي، نعم جندي، ولكن صقر لو هديت، إذا ما بيده صيده ما يطب بكره، مجرب من فتت رديتهم لسعود، أخذ هيك زلم طبت على الصحراء، ترى الصولة شفتها على الفضائيات، من ذاك النصر ما طلعوا قطرة، الدليل بصف أخوي انكتل ما رديت، إيدي تهوس وإيدي تحفر قبره. أنا شماغ الجنوب، أنا سويت لهم مساواة بس ولا ما أحب، أنا مو طائفية. أنا شماغ الجنوب وغثرة ابن دليم، يا سني ورغم كلهن ما أخذت نظرة، أعرفك ما تسويها وتخون الزاد، قضينا العمر خوة بلبل وشجرة، إذا تعطش بماي وجوهنا نرويك، جوعان الجنوب نمد لك صفرة، أو على من حلق أخوي أخمش خبز وطيك، بس لا تطبي الخاطر العشرة، انطيني ايدك محلفك بالعزيز عليك، مو وقت المجافة ومنك اتبرى، أنا ابن الموصل ابن الموصل ابن ديالة والأنبار، فزعت لي قبل لا تفزع البصرة، عراقه وصوت السيف وأذبح على الصوت، مو قاطع لشارع وأذبح بشفرة، أتغامز ويمنيت مغامز العشاق، أثقال وما غمزنا بيوم للشقرة، إذا تنكث الجندي يطيح ملح الهور، من قد ما بنصنا المرجلة مخضرة، أنا من أرجع عدل أمي ايش كثر تختار، أنا من أرجع عدل أمي علي تختار، ما أريدك تقلي أوجية القشرة، مرضعت يمه مرضعتك مراجل حتى تحمل قاع، أشو رديت كنت بجبهة لو سفرة، لا تطبل بنفس طبل أمك بتابوت، أريد أم الشهيدة السمة لو مرة، خيطت الشفن بيرية من طبيت، أنا ويا الموت زاد وكهكهت فترة، الفشق ما عيب ما ركيته بالشاجور، الفشق ركيته بالكافور والسدرة، جيش الحر الداعش قاعدة التنظيم كل هاي الحثالة، أو تسمع الزمرة. قبل هاي الأسماء أنتم عرب، قبل هاي الأسماء أنتم عرب، شاخوش إذا اليوم أطلع كل حكم دثرة، من البيكم نخاني وما فزعت وياه، قضيت العمر بظهوركم وزرة، من البيكم نخاني وما فزعت وياه، قضيت العمر بظهوركم وزرة، لهالساب القدس ريحة عراقيين، وعلى الطيلة زلم تستاهل الحسرة، لهالساب القدس نكهة عراقيين، وعلى الطيلة زلم تستاهل الحسرة. وحضرتك سوريا من هدة إسرائيل، حضرتك سوريا من هدة إسرائيل، يا هجاب قاعك جبهة النصرة، لو أن عنده حلق ويسولف الجولان عبصرنا الخواتك من مشن أسرى، لو أن عنده حلق ويسولف الجولان عبصرنا الخواتك من مشن أسرى. وعلى فكرة، على فكرة من رخصة وحدة الموضوع للأسماء اللي قلتها نوصل الفكرة، جيش الحر لداعش. على فكرة من رخصة وحدة الموضوع للأسماء اللي قلتها نوصل الفكرة، بفاضل طبخيته وزمخ يا أهل الشام القد حكايته خل يوصل.